الكركديه بس مش بطريقتك العادية، غليتيه نقعتيه عملتيه وما شربوه انسي. حنعمل اليوم الكركديه بطريقة أول مرة تشوفوها، بس الأكيد منه بوعدكم فيه أي حدا رح يتدوقوا عندك ما حيصدق أبدا إنه هذا كركديه وحيطلبك الطريقة فورا. طعمته بتشهي القلب. حنعمل طريقتين للكركديه بس كل وحدة ولا أحلى ولا أروع من التانية. لا تحضري الطريقة الأولى وانتي مو حضران التانية، حرفيا بروح عليك كتير. يلا ننزل على التعليقات، نصلي على الرسول، أكسب أجر أنا وانتو. أيضا تحطوا لي لايك لهذا الفيديو فضلا ليس أمرا. هلا وانتو عم تحضروا بالفيديو اضغطوا لايك كتير بتفيدوني فيه. ونقول بسم الله ونبدأ. كيف ما عم بتشوفوا معي عندي هون كوبين من الكركديه المجفف. تمام، انا رح اغسله بمي سخنه. فيك تغسليه على الحنفيه، فيك يعني كيف ما بتحبوا وكيف ما بتفضلوا، ولكن انا بحب ان اغسله شطفه سريعه بمي سخنه. انا هاي الخطوات بالعاده بعملها على الحوض ولكن عشان التصوير. عندي هون لترين من المي السخنة اللي بتغلي. هلا فيكي أكيد إنك تنقعيه بمي بدرجة حرارة الغرفة، ولكن صدقوني لما بتنقعوه بمي سخنة الطعم عندكم بيتركز أكتر. فانقعوه بمي سخنة كتير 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 أطيب. بغطيه وبسيبه منقوع لمجرد ساعتين لا أكتر ولا أقل. هلا فيكم تتركوه لتاني يوم أكيد، تمام، ما بصير عليه شيء والطعم بيتركز، ولكن ساعتين كفاية. بعد هيك باخده وبصفيه بمصفاية كتير ناعمة. تمام، وهدول اللي ضلوا فيكم تديروا عليهم كمان لتر من المي وتنقعوهم برضو بتستفيدوا منهم، ولا أحلى ولا أروع. صفيته أنا بهذا الشكل وهلأ رح أحليه. نسبة الحلاوة بتعتمد على ذوقكم. في ناس بتحب تشعر بمزازة الكركديه، تمام، منهم أنا. اللترين رح أضيف عليهم 5 معالق كبار مليانين من السكر. فيكم تضاعفوا لحد 8 معالق، ولكن بيكون حلو حلاوته ظاهرة. أما لو حابين تشعروا بمزازته استكفوا ب5 معالق مش أكتر من هيك. شلت أنا لتر على جنب وراح أستخدم اللتر الأول. عندي هون معلقتين من ماء الورد، طعمتهم بمكان تاني. في ناس بتضاعف كمية ماء الورد، يعني ممكن يضيفوا لحد 6 معالق من ماء الورد للتر المي الواحد، ولكن أنا ما بفضل. طعمة الكركديه كتير بتختفي. بس انتوا ذوقكم جربوا شوفوا الشكلين، الاشي اللي بترتاحوا عليه بيمشي الحال. من الشغلات اللي بيتقدم بارد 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 بارد، يعني حطي تلج قد ما بدك واتركيه بالتلاجة لحد ما يبرد على الآخر. شوفوا الطريقة التانية كيف بدنا نعملها، بس هاي الطريقة يا ويلي شو بتشهي القلب. بالكاسة راح ضيف نص الكاسة كركديه، وبضيف تلج، وبضيف نص التاني اي نوع مشروب غازي. يا ويلي يا ويلي يا ويلي طعمته شو بتشهي القلب. لازم وضروري جدا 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 تجربوه. وممكن تحطوا لحد 3/4 الكاسة من الكركديه وتضيفوا شوي ما يقارب 3-4 معالق من عصير الفيمتو. يما شو بيشهي القلب. شوفوا والله العظيم والله العظيم مش مضطرة أحلف لكم أبدا، بس الشغلات اللي بكون عاملتها وكتير حابة إنكم تجربوها بكون حرفيا طعمها لا يقاوم. ومشروب اليوم الكركديه واحد من هاي الشغلات. لا تضيعوا على حالكم النكهة لأنه عن جد عن جد ما بترحم. لو بدكم تسألوني أي مشروب بتفضلي، اللي بالماء الورد ولا بالمشروب الغازي، بصراحة اللي بالمشروب الغازي كتير طيب. بجربوه طعمته بتشهي القلب. صبايا وستات متابعين الحلوين، ألف صحة وعافية على كل من رح يجرب وصفة اليوم. دمتم بخير وباي باي.